السلام عليكم، معكم محمد جودمان، فيديو جديد. في هاد الفيديو ان شاء الله غنتوقع تكون غيدي هاد ال World Cup اللي منظم هاد العام في مكسيكو وكندا و USA. المهم نبداو ب group واحد. المهم صراحة هاد الفيديو بنديرو غير باش نخليه عندي في ال page، مورا كاس العالم نرجع نشوف التوقعات، نشوف شنو جبت صحيح، شنو جبت غلط، نقدر نجيب كلشي صحيح. الا جبت كلشي صحيح راني légende ديال التوقعات. المهم المجموعة الأولى فيها المكسيك، جنوب أفريقيا، كوريا الجنوبية، تشيك. المهم هذه مجموعة راه صعيب شوية، صعيب توقع شكون يجي الأول صراحة فيها، والله من الأصعب مجموعات اللي تتوقع شكون يجي الأول فيها. عندك هادي وهادي اللي غالبا تنقول سويسرا. المهم نرجع للمجموعة الأولى. المجموعة الأولى فيها المهم كاين هاد الثلاثة، هادو هما الغالبين اللي يقدروا وحدة فيهم تجي الأولى. عندك واحد النسبة أكثر تنقول المكسيك، علاش؟ حيتاش منظمة في بلادها وقدام جمهورها وتيرانها وفاهمة ديك الأجواء ديالها، فهمتي، عارفين ديك الأجواء. هادشي علاش تنقول المكسيك الأولى، تنقول جنوب أفريقيا الثانية، كوريا الثالثة، تشيكيا الأخرى. عندك المجموعة الثانية فيها كندا، البوسنة، قطر، سويسرا. صراحة ال groupe تا هو صعيب توقع شكون الأول، ولكن غالبا كتمشي سويسرا. المهم أنا نقول سويسرا الثانية، كاين كندا، البوسنة، قطر. صراحة نقول البوسنة غدير شي مفاجأة جاية تاني، كندا الثالثة، قطر هي الأخرى حتى ضعيفة قطر. المهم المجموعة الثالثة فيها البرازيل، المغرب، هايتي، اسكتلندا. شوف ما نخدمش العاطفة، نقول لك المغرب تجي الأول، البرازيل غتجي الأول وغتغلبنا الماتش الأول بشي 2-0 ولا شي 2-1، التوقع ديالي هذا. المهم عندك الماتش الثاني في المغرب، عندك انا بنقول لك المركز الثاني فين كاين المغرب، هايتي، اسكتلندا. صراحة المغرب غيجيو الثاني. هايتي، اسكتلندا، هاد هايتي هادي صعيبة، هادي تقدر دير مفاجأة، وتنقول غدير مفاجأة وغتجي الثالثة. المهم اسكتلندا راه واعرة بزاف، راه ماشي اسكتلندا ساهلة، اسكتلندا راه تقدر تغلب المغرب باش تكون عارف. وانت المهم تا هايتي تا هي راه صعيبة، ولكن تنقول هايتي غتغلب اسكتلندا وغتجي هي الثالثة. المهم عندك المجموعة الرابعة فيها الولايات المتحدة الأمريكية، الباراغواي، اسكتلندا، تركيا. صراحة تركيا هي الأولى بالنسبة لي أنايا حيت عندها squad واعر. المهم عندك المركز الثاني غيكون بين الباراغواي والولايات المتحدة الأمريكية. أمريكا تاهي راه واعرة، عندها squad واعر، والباراغواي تاهي قالت لها ما كتعرفي والو، هما تقريبا عندهم نفس المستوى. خويا غنرشح انا الباراغواي حيت الباراغواي تاهي قاصحة، وفاش لعبت ضد المغرب راه شفتو ربحنا بزاف، ولعبنا حنا في ال squad الأول ديالنا ماشي الثانية ولا. تنقول الباراغواي الثانية، US الثالثة، استراليا الأخرى. عندك ألمانيا، الكوراساو، كوت ديفوار، الإكوادور. صراحة الإكوادور راه شفت الإحصائيات ديالهم، راه تقريبا شي 21 ماتش مخسروش، ولعبوا ضد الأرجنتين، لعبوا ضد البرازيل وما خسروش ضدهم، ولعبوا ضدنا حنا المغرب وربحناهم بزاف، حتى ما تفرجتوا في الماتش. المهم غنديرو الإكوادور الأولى، ألمانيا الثانية، ولا ألمانيا راني هاد كوت ديفوار عندهم واحد اللاعب تيلعب في ألمانيا خطير بزاف، نسيت عليا سميتو كاع. المهم راه باغيه ليفربول، باغي شحال من فرق، وشتيهم قدام فرنسا راه خطر، عند داك الظاهر دويرة بزاف. ولكن ألمانيا تا هي راه ألمانيا تاني فريق كنشجع مورا المغرب صراحة. المهم ندوز، قلنا ما كاينش العاطفة صافي، كوت ديفوار، ألمانيا، كراسة. المهم المجموعة السادسة عندك هولندا، اليابان، السويد، تونس. صراحة نقول هولندا ولا اليابان، ناري هذا حتى هو صعيب. غنقول لي اليابان واعرة صراحة، ولكن هولندا شي. المهم ندوز هولندا الأولى، اليابان، السويد، تونس. المجموعة السابعة بلجيكا، بلا ما تشوف هاد ال groupe هذا غمض عينك وحط بلجيكا. عندك إيران، نيوزيلندا، مصر. دابا هاد الجوج هذا عندهم نفس style ديال اللعب، فهمتي؟ العطش هادو، العطش هادو. المهم حنا غندوزو إيران مصر، إيران مصر، ندوزو مصر، مصر إيران، نيوزيلندا، اسبانيا، السعودية، الأوروغواي. اسبانيا غمض عينك وحط اسبانيا، تبع الأوروغواي، تبع الرأس الأخضر. عندك هنا فرنسا، السنغال، العراق، النرويج. فرنسا، السنغال، النرويج، العراق. بصراحة ما كرهناش حنا نرويج حنا هاد العراق تكون هنا، ولكن راه النرويج راه خويا الفايكينغ اشتي ضد المغرب. ما تقدر تجي الثاني والسنغال الثالثة. المهم شوف غندير النرويج الثانية، السنغال الثالثة. المجموعة العاشرة فيها الارجنتين. الارجنتين حطها هي الاولى، غمض عينك وحطها، وغتغلب الجزائر ب1-0 بزز. الارجنتين غتغلب الجزائر بواحد وبزز، عقلوا على هذا التوقع هذا. الجزائر هي الثانية، عندنا النمسا، الاردن، البرتغال الاولى، كولومبيا الثانية. ناري كونغو تي واعر، كونغو تي واعر، اوزباكستان حتى هي. دابا هاد الجوج هذا بحال غير غتقمر عليهم شكون غيجي الثالث. كونغو صافي. انجلترا الاولى، كرواتيا، انا هادي. دابا غندوز غنرتبو افضل تواليت، فهمتي، من 1 حتى 8 هادو هما اللي غيدوز. غتختار 8. الاول غتكون المانيا، السنغال، الUSA، كوريا، تندوز هايتي، تندوز اش كنت انا ندوزو هادي، ماشي ايران، لا لا ماشي ايران، مكاش نحيدها. اجي نقدر، المهم قلنا المانيا، السنغال، US، هايتي، كوريا، ندوز الراس الاخضر، السويد، كندا باش ندوزها، كندا ندوز، غانا صافي غانا. المهم الاكوادور، هاني هاد الاكوادور مصيد الرخ. المهم ندوز الاكوادور، فرنسا، البوسنة، ندوز البوسنة، المغرب، هولندا، دايز المغرب، كولومبيا، كرواتيا، كولومبيا، كرواتيا، كولومبيا، كرواتيا. هذا ما صعيب، غندوز كولومبيا، اسبانيا. سموحة خاوتنا الجزائريين، ولكن اسبانيا راه نتوما عارفين، حنا عارفين راه عندهم يامال زعما. تركيا، السويد، تركيا، بلجيكا، البرازيل، اليابان، ندوز اليابان، النرويج، كوت ديفوار، ندوز كوت ديفوار، المكسيك، الرأس الأخضر. تنقول هاد الرأس الأخضر يقدر يكون مفاجأة والله أعلم. المكسيك، السنغال، انجلترا. صراحة ندوز السنغال، الأرجنتين، الأوروغواي، الأرجنتين، الباراغواي، مصر، باراغواي، ألمانيا، البرتغال. هنا فرنسا، الإكوادور. لا هاد الماتش هذا غيكون صعيب وعقلوا عليه. هاد الماتش إلا داز المهم نتلاقاو غيكون صعيب وغتربح بزاف فرنسا بشي 1-0 ولا 2-1. هاد الإكوادور عندهم دفاع قتال. المغرب، كولومبيا، اسبانيا، اسبانيا، تركيا، بلجيكا، بلجيكا، اليابان، كوت ديفوار، كوت ديفوار، السنغال، فرنسا والمغرب. ناري على ماتش. شتي عرفتي الا رجعت الزلزولة وكان الدفاع واعر، المغرب يدوز المغرب. اسبانيا، بلجيكا، اسبانيون، السنغال اخويا، السنغال مدوزنا كاع هاد. المهم غدوز الارجنتين، غدوز البرتغال، ارجع ارجع الارجنتين. ناري على ماتش. جيبو البرتغال من الجهه من الليغا متلاقاو لينا كاع مع الارجنتين، الارجنتين البرتغال. دابا هاد الماتش هذا صعيب، ولكن الارجنتيني هو باب. عندك المغرب اسبانيا، ماتش صعيب صعيب بزاف. يا مال اخويا غيضربني شي doublé ولا شي هاتريك. غيدوز اسبانيا، السنغال والارجنتين. اخويا السنغال قاعدة تبح الارجنتين، ولكن نقصيو. الارجنتين اسبانيا، شكون غيكون هو الراجل ال Copa del Mundo؟ عندك يامال الخليفة تاع ميسي في البارسا، الارجنتين ميسي الرقصة الاخير. ماتش صعيب بزاف هذا الماتش، كان بيتلعب، كان غيتلعب ولكن وقيلا كانوا لغاو داك الماتش. كان بيتلعب نيت وقيلا في المغرب واحد الماتش بيناتهم، ما عرفتش كياسه ما نعرف. البطل ديال كوبا امريكا مع البطل ديال اليورو. المهم شكون؟ ناري صعيب التوقع هذا صراحة، بجوجهم بغيتهم يربحوا، ولكن الارجنتيني هو بابا، فهمتي؟ ميسي ولا غيدير. المهم كان هذا التوقع ديالنا، الارجنتين هو بطل العالم. وبارطاجوا معنا نتوما التوقع ديالكم في ال commentaire، باش مورا كاس العالم غنرجع نقرا الكومونتيرات وغنشوف شكون هاد الخصيم هذا اللي غيجيب التوقع صحيح. المهم السلام عليكم الدراري، تنتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.